السلام عليكم. غنبداو في الكالكول تريغونومتريك. فايت لي درت لكم فيديو كنشرح فيه الدائره المثلثيه والعلاقات اللي كنخدموهم. يمكن لكم تشوفوا داك الفيديو، فهو مهم بزاف وفيه بزاف العلاقات اللي غتحتاجوهم في هذا الدرس. غناخذ معكم دابا اكزرسيس الاول ونبقاو غاديين كنطلعوا ان شاء الله في النيفو حتى نفهموا مزيان شنو هو هذا الكالكول تريغونومتريك اولا الحساب المثلثي. ناخذ كيسيون الاول. هو قالوا لي représenter sur le cercle trigonométrique les points d'abscisse curviligne 5 pi sur 6. نبداو بها هي الاولى. الوغ عندنا سيركل تريغونومتريك، يعني هذا السيركل تريغونومتريك الا مشيتو حتى فهمتوها راه كتسهل عليكم بزاف ديال الحوايج. كي دايره هذا السيركل تريغونومتريك اولا شنو هي هذا السيركل وشنو هما الخصائص ديالها؟ واحد السيركل اللي الغايون ديالها تيكون هو واحد، الوغ وكتبدا من هنا من زيرو، اي هذا هو لو سونس بوزيتيف ديالها، اي كتمشي حتى كتوصل ل 2 بي. داكوغ، اذا المحيط ديالها هو 2 بي، وقلنا الغايون ديالها تيكون هو واحد، يعني هذا القياس هذا كيعني واحد، هذا كيعني ناقص واحد، هذا تيعطيني ناقص واحد، وهذا تيعني واحد. داكوغ، شنو ثاني اللي مميز فيها؟ ان هي اللي كنقدروا نديروا على دوك اللي كنقولوا لي زابسيس كورفيلين. قلنا كتعاوننا باش نلقاو دوك لابسيس كورفيلين اولا المنحنى الزاوي، يعني عنده علاقه مع الزوايا. فهذاك المنحنى هو اللي تيعطينا قياس الزاويه. شنو كنا كنعرفوا قبل؟ كنا كنعرفوا الزوايا بلي الوغ بلي دوغري، يعني في قبل كنا كنهضروا بالدوغري، ما كناش كنهضروا بالبيم. بيم شي حاجه اللي هي جديده علينا. شنو كنا كنقولوا؟ واحد الزاويه قائمه، كتعني ان الا جينا درنا هذاك المثلث كنلقاو هنايا 90 درجه، كتعني انها قائمه. عندنا زاويه 60 درجه، 30 درجه، 180، 360، هادشي اللي كنعرفوا. الوغ دابا لا، دابا حولنا من الحساب بالدوغري للحساب بالراديان. اذا هذا الحساب اللي غادي تشوفوا دابا كاين في هذا الدرس كامل، فحنا الوحده ديالو اولا لونيتي ديال الكالكول اللي كنخدموا بالراديان. وفي الكالكولاتريس فيمكن لكم تريغليو الكالكول ديال لي زونغل، يكون اللي يعطيكم لي سوليوشن بالراديان. فبالراديان كتكون ديما عنده علاقه مع بي غالبا، يعني اذا كانت فيه بي راه كتكون، سينو كتكون زيرو. الوغ هنا قلنا شنو البيريمتر ديالو كامل، يعني الدوره كامله هي 2 بي. شنو كنعرفوا حنا على الزاويه اللي فيها الدائره كامله؟ هي الزاويه 360. الوغ 2 بي هي 360 و بي فهي 180 درجه. صافي. الوغ هنا نعطيكم القياس اللي غنبقاو اللي كنخدموا بهم بزاف. فديما شنو كاين؟ كنخدموا هو الاول هذه بي على 6. شنو كتعني بي على 6؟ يعني شفنا بي. شنو هي بي؟ هي نصف دائره. شدينا هذيك النصف دائره وقسمناها على 6. الا جيتو قسمتو على 6 كتلقاو هادي. اذا هاد السدس الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. دونك هذه هي بي. السدس كيعطينا بي على 3 هذه، وبيناتهم كاينه بي على 4. صافي. وهنا عندي بي سور 2. الوغ هادو هما القياسات اللي حاولوا غير تشدوهم شويه، فهما اللي غادي يعطونا اللي كنخرجوا منهم بزاف. الوغ كنمشيو كنقول لنا بي سور 6، 2 بي سور 6 هي بي سور 3. Alors 3 pi sur 6 إذا درنا 3 pi sur 6 كتعطينا 3 pi مضروبة في 3 في 2 اللي هي pi sur 2. فوالا 3 pi sur 6 هي اللي كنطيحو في هاد لو بوين. 2 3 4 5. داكوغ. الوغ 4 هنايا ومن بعد هنا كتعطيني 5 pi sur 6. هاد 4 pi sur هي قلنا 2 pi sur 3 اللي هي 4 pi sur 6. فكنختزلو بجوج كنطيحو في 2 pi sur 3. ومن بعد هنا بي سور 4 يعني الربع، كتجي هنايا كتعطينا جوج ربعات، هنا 3 ربعات يعني 3 بي سور 4. هادو الا درتو ديال هاد نصف دائره فكي اللي كيجيو هنا هما الموان ديالهم، موان بي سور 6، موان بي سور 4، موان بي سور 3، موان 2 بي سور 3، موان 3 بي سور 4 et moins 5 pi sur 6. تاني القياسات ديالهم تيكونوا بحال هكا قد تاني. سي بون. الوغ هنا نعطيكم هاد القياسات اللي كيتعاودوا. هنا كنبداو ب 1 sur 2 racine 2 sur 2 racine 3 sur 2. عاوتاني 1 sur 2 racine 3 sur 2 racine 3 sur 2.
يعني كتبقاو غاديين 1 sur 2 racine 2 sur 2 racine 3 sur 2 sur 2 باردون. يعني كتمشيو بحال هكا ونفس الشيء هنا عاوتاني 1 sur 2 طق طق حتى كتكملوا الدائره. يعني هنا كتعطيكم القياسات كاملين. حاولوا الا قدرتوا تفهموا هذه وترسموها في شي دفتر يعني في شي صفحه مزيانه، كتبقاو ديما كترجعوا لها في لي زيكزارسيس ومن بعد تلقاو راسكم باللي غتعقلوا عليهم وتحفظوهم. كنفضل هذه الطريقه على الطريقه ديال انني نعطيكم الجدول وتحفظوا. فاذا ما فهمتوش مزيان يمكن لكم تشوفوا الفيديو اللي كنت من قبل اللي هضرت ليه مزيان على الدائره المثلثيه وشرحناها مزيان. الوغ دابا نجيو للتمرين. قالوا لي مثل لابسيس كورفي قلنا الافصول الزاوي اللي هو 5 بي سور 6. الا شفتوا راه يلاه درتو. الوغ نعاودو بوحدو نديرو دابا كوم ريبونس. الوغ قلنا 5 بي سور 6 بي هنا 0 هذه هي بي، هذه نفسها هي موان بي وهنايا 2 بي يعني في نفس النقطه. الوغ كنشدو بي كنقسمو على 6 قلنا كنطيحو في هذه 1 2 3 4 5 يعني 5 بي سور 6 كتجي هنايا. هاني رسمت لو بوين اولا الافصول يعني تيكون هو هذا كامل لابسيس كورفيلين يعني الزاويه جايه من لهنا هكا دايره سي بون. من بعد غنجي موان بي سور 3 فيكفي انني ندير موان بي سور 3 قلنا جات هنايا فموان بي سور 3 هي هذه. اي من بعد عندنا 4 بي سور 3 عاوتاني قلنا 4 بي سور 3 فجاتنا هي بي سور 3 الاولى الثانيه الثالثه داكوغ 3 بي سور الا درنا 3 بي سور 3 هي بي اي 4 دونك غتجينا هنايا باردون هنايا دونك هذه هي 4 بي سور 3 سي بون. ناخذوا الاخرى تردوا معايا لبعد. عندي شنو قالوا لي رسم 55 بي سور 3. الوغ فاش يقولوا لكم رسموا بحال هذه يعني يعطيوني اللي قلنا بغاو لابسيس كورفيلين يعني الكوسينوس، فالا قالوا لكم بحال هكا شنو كنديروا؟ عندنا علاقات ديال الكوسينوس وميم عندنا علاقات ديال السينوس. فالكوسينوس قلنا بلي الكوسينوس ديال واحد اكس زائد 2 بي كيساوي نفس الكوسينوس ديال اكس. علاش؟ الا جيت باغ اكزومبل اكس هنايا ها هي اكس داكوغ شنو هو الكوسينوس ديالها؟ هي هاد لو بوين هي هاد الشيء هاد القياس هذا هو الكوسينوس ديال يكون الكوسينوس ديال اكس. غنشد هاد اكس وغنمشي قلنا هذا هو السونس بوزيتيف دونك غنضرب دوره كامله. علاش؟ حيت غنشد هاد الزاويه غنزيد على 2 بي 2 بي هي دوره كامله. اذا فاش غنشد هاد وغنجي دوره كامله فاش غنساليها غنلقى راسي طايحه في لو ميم بوين يعني في نفس الكوسينوس ديال اكس بلس 2 بي فهو نفس الكوسينوس ديال اكس سي بون. يعني كيعطينا نفس القياس. داكشي علاش هاد العلاقه كاينه وتا هاد العلاقات فاش شرحهم في هذاك الفيديو. الوغ دابا قلنا 55 بي سور 3. ديما فاش تشوفوا شي عدد اللي هو كبير عندنا سور 3 الوغ حنا كنعرفوا بي سور 3 القياس ديالو كنعرفوا 2 بي سور 3 4 بي سور 3 هادو من بين القياسات اللي معروفين عندنا. الوغ كنحاول ديما نطيح فيه نشوف 55 يا غنزيد عليها شي حاجه وغنطيح في اكس بلس 2 بي يا غنقص منها. الوغ شكون اللي كاين حدا 55 حداها 54 وحداها 56. الوغ غنشدو هاد ثلاثه الاعداد باردون هادو اللي بيناتهم وغادي نحاول نقسموهم على 3 ونشوفوا شحال غتعطينا. الوغ فاش درنا 54 بي سور 3 عطاتني اكزاكتومون 18 ولكن فاش درت هادي عطاتني 18 شي حاجه. الوغ غنخدمها بهادي اللي ما فيهاش الفاصله هي 54 زائد 3 يعني غنجي لهنا هادي غتولي عندي هي 54 سور 3 بي بلس بي سور 3 يعني مقام واحد فصلتها 54 هي 55 هي 54 زائد 1 دونك هي 54 زائد بي سي بون. هذه العلاقه اللي كندير. من بعد شنو كندير؟ شنو هي قلنا 54 على 3 غنجي لهنا باش نستعملها نيت. الوغ 54 على 3 فاش قسمنا لقينا 18 دونك 18 بي بلس اكس بلس بي سور 3 باردون. الوغ عندي شنو هي 18 هي 2 فوا 9 ديما خصكم تخرجوا جوج مضروب في شي حاجه
هي ديال الوغ دو بي هنايا اولا دو كا بي، يعني كيف ما كانت هذاك كا كتنتمي لزد. الوغ 2 فوا 9 فوا بي بلس بي سور 3. الوغ العلاقه قالت لينا الا كان اكس زدنا عليه دوره وحده اولا جوج دورات اولا ثلاثه دورات اولا حتى 1000 دوره، فكنطيحو ديما في لو ميم بوين. دونك عندي هنايا جوج 9 نضرب في جوج دورات يعني 18 دوره زائد بي سور 3. اذا الكوسينوس ديال هادشي غيكون كيساوي هو الكوسينوس ديال بي سور 3. والكوسينوس ديال بي سور 3 فقبيله لقينا هو 1 سور 2. اي فوالا حنا جاوبنا عليه سي بون. يعني فاش تلقاو هكا شي عدد اللي هو كبير حاولوا تشوفوا هاد العلاقه هذه شكون اللي بيناتهم، وكتحاولوا تقارنوا وديروا القسمه على داك العدد اللي عندكم. صافي نتمنى تكون الفكره وصلت. ندوزو البي قالوا ديتيرميني دابا السينوس. داكوغ قبل كنا نقولوا لي كوسينوس ديال هذوك لي زابسيس كورفيلين، دابا غنشوفوا لي سينوس ديال هاد لي زابسيس كورفيلين. نبداو ثاني ب 5 بي سور 6. الو سينوس ديال 5 بي سور 6 شنو شنو كيساوي؟ الوغ قلنا شنو ديما كنديرو 5 محصوره بين 6 وبين 7. داكوغ وانا عندي القسمه تما على 6 وعلى 6، يعني انا عندي 5 على 6. الوغ الا شديت 6 على 6 غنطيح في واحد مزيانه ليا ما فيهاش فاصله، ولكن الا درت 7 على 6 غنطيح في شي اعداد اللي هما معلكنين فيه فاصله، ما غنخدمش 7 دونك غنخدم 6. دونك هو السينوس ديال 6 بي سور 6 ناقص داكوغ بي سور 6. وعندي العلاقه ديال سينوس بي موان اكس شنو كيساوي؟ علاقه ديال الضرس فكيساوي سينوس ديال اكس. سي بون. الوغ هنا لقيت شنو هي 6 على 6 هي 1، دونك كيساوي سينوس ديال بي موان بي سور 6. الوغ قلنا هنا العلاقه كتعطيني هو سينوس ديال اكس اللي هي بي سور 6. وشنو هو السينوس ديال بي سور 6؟ فهو 1 سور 2 كلكم تاكدوا في الدائره، دونك 1 سور 2. ندوزو للثاني هو السينوس ديال موان بي سور 3. داكوغ الوغ شنو كيساوي سينوس ديال موان بي سور 3؟ الوغ في بلاصه انا ما نمشي نحسبو قبيله شنو بان لينا الا كانت قلنا بي سور 3 كاينه هنا، شنو هو سينوس ديال كوسينوس ديالها هو 1 سور 2 وهنا هي موان بي سور 3، يعني بي سور 3 و موان بي سور 3 عندهم ميم كوسينوس كيتساوى هو 1 سور 2 ولكن ما عندهمش نفس السينوس. الا جينا شنو هو بي سور 3 شكون اللي كيكون هنا قريب؟ هي غاسين 3 سور 2. داكوغ وهنايا كنلقاو شنو هو هذا القياس، فإلا جينا كنعبروا بالمسطره كنلقاو نفس هذا القياس هو هذا نفس القياس. اذا حتى هذه هي غاسين 3 سور 2 ولكن الموان حيت هاد البلاصه فيها اعداد اللي هما سالبه. صافي اذا تقدروا تحفظوها بحال هكا اولا تجيو القاعده عندنا ديجا في الدرس سينوس ديال موان اكس ايتيغال سينوس موان سينوس دو اكس، حيت حنا هنا كتعندنا سينوس ديال موان بي سور 3 ولقيناها هي الموان ديال سينوس ديال بي سور 3، حيت سينوس ديال بي سور 3 هي غاسين 3 سور 2. سي بون. دونك هذه كتعطيني هي موان سينوس ديال بي سور 3 دونك تيغال موان غاسين 3 سور 2. كنفضل انكم تفهموا كل حاجه منين جات باش تعقلوا عليها اكثر على انكم غير تحفظوها، وهذيك الحفاظه اللي كتجي بلا فهمه فهي دغيا كتنسى. الوغ ندوز لسينوس 4 بي سور 3. الوغ 4 بي سور 3. الوغ شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا 4 سور 3. 4 شنو حداه؟ الوغ قبل منها 3 وبعد منها 5. داكوغ انا هادشي عندي على 3. الوغ شنو غنستعمل 3 حيت الا قسمت 3 على 3 عطيني 1 وهادي راكم عارفين. دونك غتساوي ليا هي 3 بي سور 3 بلس بي سور 3، يعني هنا كاين سينوس، يعني سينوس ديال بي بلس بي سور 3.
وشنا هو سينوس ديال إكس بلس بي. حتى هادي قاعدة كاينة في الدرس. سينوس ديال إكس أو ديال بي بلس إكس est égal moins sinus x. C'est bon. Alors هنا قلنا حنا كاينه بي سور 3 اذا هادشي غيساوي موان سينوس ديال بي سور 3 واللي هو هذا موان راسين 3 سور 2. alors ندوزو دابا ديك 55 بي سور 3. alors سينوس ديال 55 بي سور 3 شنو لقينا قبيله بلي كيساوي سينوس ديال نديرو نفس التفكيك اللي درنا قبيله. فلقينا هي 54 بي سور 3 حيت الا قدر 54 على 3 كتعطينا 18 زائد بي سور 3. دونك كتساوي لنا سينوس ديال 18 و 18 هي 2 فوا 9 بي زائد بي سور 3. الوغ شنو هو سينوس ديال 2 بي 2 كا بي بلس اكس فهو السينوس ديال اكس يعني نفسه بحال الشكل ديال الكوسينوس. دونك يساوي ديريكتومون سينوس ديال بي سور 3 واللي هو racine 3 sur 2 5 pi sur 6. alors tangente de 5 pi sur 6. alors d'abord les relations ديال tangente. alors عندنا 5 pi sur 6 قبيله فككناها فلقينا هي بي موان بي سور 6. هذا هو التفكيك اللي درنا قبيله. الوغ دابا واش عندنا العلاقه ديال طونجونت ديال بي موان اكس. عندنا طونجونت ديال بي موان اكس فكتساوي موان طونجونت ديال بي سور 6. وشنو هو الطونجونت ديال موان ديال طونجونت ديال بي سور 6 فتقدروا تحسبوا طونجونت شنو كيساوي دو اكس تيغال سينوس اكس سور كوسينوس اكس. ولا شنو هو السينوس ديال بي سور 6 السينوس ديالها هو 1 سور 2. اي شنو هو الكوسينوس ديال الكوسينوس ديال بي سور 6 فهو راسين 3 سور 2. دونك 2 غتمشي مع 2 دونك كتبقى لنا 1 سور راسين 3. وباش ديما كنحيدو الغاسين مكنبغيوش نخليوه في المقام غنضربوا الغاسين 3 من فوق لتحت تعطيني غاسين 3 وغاسين 3 في غاسين 3 فهي 3. دونك هي غاسين 3 سور 3 مع الموان غتولي موان غاسين 3 سور 3. سي بون. alors ندوز ل موان بي سور 3 طونجونت موان بي سور 3. alors قلنا لقينا طونجونت شنو كيساوي طونجونت ديال موان اكس فهو موان طونجونت alors كيشبه شويه السينوس. دونك لكم تشوفوا منين جات فالعلاقه نيت ديال السينوس على الكوسينوس وكتعوضوا السينوس ديال موان اكس والكوسينوس ديال موان اكس فكتعطيك الكوسينوس ديال موان اكس فهو نفس الكوسينوس ديال اكس. نجي نبين لكم هنايا ديال موان اكس كيساوي سينوس ديال موان اكس على كوسينوس ديال موان اكس والكوسينوس ديال اكس وموان اكس كيكون نفسه فهو الكوسينوس ديال اكس. اما هذه لا كتخرج لينا الموان دونك كتعطيني موان طونجونت اكس. سي بون. ها كيفاش جات الا بغيتو تبرهنوا عليها. دونك شنو هو طونجونت ديال بي سور 3 فهو شنو هو السينوس ديال بي سور 3. الوغ سينوس الوغ ما غتبقاو تستخدموها تولي ديك الدائره كترسموها سما في دماغكم. الوغ عندي سينوس ديال بي سور 3 فهو راسين 3 سور 2 اي الكوسينوس فهو 1 سور 2. داكوغ. الوغ نمشي ليه 2 مع 2 كتبقى ليا 3 ومع موان دونك موان راسين 3. on va passer à tangente 4 pi sur 3. alors شنو كتعطينا طونجون ديال 4 pi sur 3 هي قلنا قبيله طونجون ديال بي بلس بي سور 3. هذا هو التفكيك اللي درنا كيبقى يتعاود. الوغ طونجون ديال بي بلس اكس فهو طونجونت ديال بي ديال اكس يعني اللي هي بي سور 3. شنو هو طونجون ديال بي سور 3 هو راسين 3. يلا حسبنا. دابا غندوزو للطونجون ديال 55 بي سور 3. في التفكيك لقيناها هي بي سور 3 بلس 18 بي
واللي هي 2 في بي. الوغ الا كانت عندي بحال هكا 2 بي بلس اكس فبحال سينوس بحال كوسينوس كيساوي نفسه طونجونس ديال بي سور 3 اللي هو راسين 3.